ابوي انعدم بال 72، انا كان عمري بذاك الوقت 5 سنوات، وشي مثل الخيال قدام عيني. وانعدم بتاريخ 7/4، مولد الحزب، 7 نيسان. نفس اليوم انعدم، ب8 بشهر استلمناه ثاني يوم، المستشفى مال سجن بغداد باب معظم. عندي اختي الله يرحمها توفت، بوزارة الصحة تداوم، فصلوها على اثر الكودن ابويا معدوم. فظلينا مراقبين لحد سنة ال80، من صارت الحرب العراقية والايرانيه شوي فكوا من عندنا ياخه. عندي والدتي ما قصرت ويانا ابد، الجناحات شي غطتنا، لمتنا واحد واحد وعيشتنا وما خلتنا نحتاج لاي واحد. يجون جماعة من العشيرة يعني من القلب ابيض مثلا، يعني يعطونا مساعده، ما تقبل. راح تروح للحج، رادوا شهادة وفاه، يعني بشهادة وفاه مكتوب به اعدام، فالشيء ما نريد نكشف ال نفتح الجرح مرة ثانيه.